سلام بنات، اخباركم؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الملاقيه. بالنسبة للمبتدئات، الملاقيه ديال عين وحده بالخيط مبروم على 3 ديال الشعرات. هنا من بعد ما سال الخيط راني دفنته في الثوب، كندخلو بحال هكا في الثوب وكنبدا نخدم. اول حاجة كندخل البره من التحت على حساب باش هذيك الثنية ديال الخيط اللي تتكون لتحت هذه ما تجيش من الفوق، باش ما تجيش معيقه ويجي ال défaut. كندخل البره من التحت، ما تدخلوش من هنا من الفوق، دخلوها من التحت. اول حاجة كندخل البره بحال هكا من التحت كيف ما قلت لكم. ما تنساوش البنات تابوناو في القناة باش يوصلكم اي جديد. انا ان شاء الله بغيت نبدا نلوح لكم الفيديو ديال راندا. كندخل خيط في هاد 3 الخيوط اللي كاينين هنا، الاثنين اللي كنورمو على الصباع غتكونوا عارفينهم. كندخل خيط هنا وكنجر، وانا جاره هذا في ايدي على حساب باش ما ترخاش ليا الخدمة، وديما مزيره يدي باش ما تجيش الخدمة مرخيه. هاد بالنسبة لهاد الضربة اللي كنضربو في الثوب نحاولوا ما نزيروش باش ما تجيش الجلابه مكمشه، والغرزه اللي كنضربو هنا كنزيروها باش كتجي الخدمة مزيره ومتقونه. صافي هاد العين هادي كنضرب فيها بحال هكا، كندخل الابره والخيط تيكون من الفوق وكنجر وكنحاول نجبد ايدي ونخليها مجبده. كنعاود نضرب في الثوب بحال هكا، والخيط كنعاود ندورو بحال هكايا فوق صبعي وانا شاده، وغادا ندخل الابره في هاد العين هادي وغادا نجر. ديما نخلي ايدي مكروفه. غادا ندخل عاوتاني نضرب في الثوب. وحاولوا البنات باش تكون خدمة متقونه ما تعوجوش هاد الضربات هادو، شفتوا كي غادي مستفين. حاولوا ملي تكونوا كتعلموا اول حاجة تعلموا ليها وباش تبقى الخدمة عندكم نقية، وهي هاد الضربات هادو ما تبعدوش على بعضياتهم، نفس المسافة، وما تشدوش في الثوب بزاف، وما تزيروش الخيط ملي تبغيو تضربوا في الثوب باش ما يجيكمش مكمش. الا جا مكمش ولا بعدتوا الضربات راه فاش كيتصلح كيبقى بحال كيبقى مكمش تيبان العيب. صافي كنبقى غادي على هاد الطريقة. كنتمنى يكون واضح لكم فيديو. كنضرب في هاد العين هادي راه ساهل، وكنعاود نضرب في الثوب. ها نتوما الخيط فوق من صبعي، وهنا غادا نرجعو فوق هاد الصبع الكبير، يعني كنرجع الخيط لتحت وكنضرب غرزه في الثوب الفوق. فهمتوا؟ يعني ملي نبغي نضرب الغرزه الفوق كنهبط الخيط لتحت، ملي كنبغي نضرب غرزه لتحت كنطلع الخيط الفوق، داكشي بالعكس. ها نتوما انا غادا نضرب في الثوب دابا وغادا نطلع الخيط حيت بغيت ننزل. ديما فاش نكون نازله كنطلع الخيط الفوق. ها نتوما واخا باغا نضرب في الثوب كنطلعو الفوق حيت انا باقا نازله. صافي دابا بغيت نطلع غندير الخيط لتحت. كنتمنى يكون الفيديو واضح لكم، وما تنساوش تدعموني ب like واشتراك اللي مازال مشتركاش في القناة ديالي. وفيديو جاي ان شاء الله غادي يكون احسن من هذا.